خلوهم اخونا القول يقول الكلام ده غلط. عندما قعدنا والتقينا مع عبد الرحيم في دبي، قعدنا نحن السته وكان حاضر اللقاء عبد الرحيم دقلو واخوه القوي واخوه احمد الصغير. لقينا وقعدنا. ماذا قال عبد الرحيم دقلو؟ قال لي شكرا ضيف الله انت جمعتني بالناس دي، لكن انا بسالكم سؤال، كنتوا ديل اي واحد داير يدوكم عشان يشتغل معانا؟ اسمع الجمله دي كويس وحضور الناس شاهدين فيها. قام اخونا اسمه الرحمه رفع ايده وقال والله نحن اي واحد يجي 3000 يورو شهريا ما عندنا مانع، لان دي رواتبنا في اوروبا. قمت انا رفعت يدي طوال قلت له عبد الرحيم اخوي احنا جينا من اجل الاهل وجينا فزعانين لان السياسه في اوروبا غريبه جدا، احنا ما جينا لقروش. اذا انت جاي داك تشترينا ده يا اخوانك انا دبر الحكايه ضيف الله ده، انا ضيف الله دبر الحكايه دي. داير الناس يشتغلوا لك مشروع يخدم الاهل المستقبل ونشوف طريقه نحمي الشعب السوداني ونحمي مكوناتنا، مرحبا انا معاك. لكن لو انت متخيلنا ان احنا جايين عشان نكسر لك تاني ونسمع الكلام اللي تقوله كله ان صح ولا غلط نشيله برا وانا ما معاك. ليه يا اخوان؟ مين اليوم اشتريهم واسعد انا برجع المالكيه. قال لي لا ضيف الله ابعد خلاص ابعد معلش. قال لهم انتوا ديل ما في فيكم زول يتواصل معك، اي حاجه دايرينها اعملها لكم ولا دايرين توصلوها لي عبروا ضيف الله وعبد الرحيم حي عبروا ضيف الله. اتفقنا على الكلام ده واخونا دكتور الدولي شاهد على الكلام ده، وفعلا الساعه كده انت بتقابل عبد الرحيم وامشي بتقابل يجيك الزول الفلاني بصوره بيوديك لعبد الرحيم، لان انا بجوازي الالماني ما مسموح امشي السودان. وعبد الرحيم يوم جاء اللقاء ده انا كنت مدير اللقاء المسؤول منه البدي الفرص للناس. حتى عبد الرحيم حاول يفتح الموضوع ويتكلم عن بعض الاسرار منعته. قلت له يا السيد الثاني هذا الكلام ما بقاله طبيعي ما تواصل فيه. حتى اخونا الحافظ واخرين زعلوا مني قال لي كيف تقاطع السيد الغايب؟ قلت له بقاطعه لانه ما كله كلام بيتقال. وعبد الرحيم دقلو اسال عبد الرحيم دقلو جوازه حق السفر ومحفظته الخاصه وكرته الخاص الفوق اتصالات بالناس وتلفونه الخاص قعدات عندي انا اداني لي انا ده، بل ان احنا حجزنا لعبد الرحيم دقلو في فندق براو والشباب ال 25 في فندقين. يوم جينا للاجتماع وقررنا ان احنا اللجنه السداسيه تقعد معاهم، الحافظ قال اقعدوا في غرفته عبد الرحيم دقلو قال اما اقعد معاكم في غرفه ضيف الله واجتمع معاكم في غرفه ضيف الله او ما نجتمع معاكم. ومشينا قعدنا في الغرفه بتاعتي انا وقلنا كلام وخططنا خطه واغنانا عبد الرحيم. قلنا له يا اخوي انت ماشي للسلام، اسمع كويس، ماشي للسلام الان، والسلام اللي بتعمل فيه ده كل الناس اللي جبتهم للسلام ده اهلك ما موجودين. وين الدول العربيه؟ احنا نجي عشان تكون محسوب علينا. قال لي نعمل شنو يا ضيف الله؟ قلت له ننجر حركات الان ونخلي اولادنا يوقفوا، مع الحركات دي عشان بعدين تلقاهم. قال لي كلامك صحيح، ابعدوا انتوا ديل ثاني 10 ايام وادعوا لي الحركات وخلينا نقعد. فعلا عملنا المؤتمر بعد 10 يوم، جاينا حركات من الزغاوة ومن الفور
ومن النوبه ونجرناه حركات من القبائل العربيه من ضمنها الحافظ. نجرنا لنا 7 8 حركات وعملنا المؤتمر بتاع التحالف السوداني اللي اختار منصور الارباب المسالاتي رئيس هذا التحالف. وكده انا كنت امين العلاقات الخارجيه لحركه العدل المساواه السودانيه الجديده. سوينا الكلام ده، ولكن للاسف اخونا الحافظ كان لاعب على سرجين عبد الرحيم مانعنا انه احنا نتعامل مع حميدتي. توجيهات ممنوع اي حاجه لاننا تتعامل هنا، لكن ما نمشي لحميدتي، حميدتي عنده ملفات اخرى. للاسف الحافظ والهادي على الدور قانونا تعرفهم متواصلين مع حميدتي وكونوا مجموعه اخرى في جوبا بيع قروش للاهل.